السلام عليكم، مرحبا بكم في صفحتكم وقناتكم قناة اثاث ثقه. خاوتنا، كما على بالكم رانا مع les remises و les promotions. اليوم جينا نعاودو نفكركم ب le salon coquillage، ب les packs promotion اللي راهم فيه. كاين ثلاثة les packs خاوتنا تقدروا تستفادوا منهم، نضربوا عليه لمحه ونشرحوا لكم les packs. نبداو على بركة الله خاوتنا، نبداو ب les remises اللي درناه لكم هذا الشهر في salon coquillage. تدي le salon coquillage في اي لون عجبك خاوتنا، معناتها تتصل بينا ونبعثوا لك الالوان اللي راهم متواجدين وتخير اي لون عجبك، مع une table basse خاوتنا اللي راكم تشوفوا فيها اللي بزاف شابه، ونعماه تدي الطابله الكبيرة بثلاثة اولادها خاوتنا، ونزيدوا لك une table gigante اللي بزاف شابه ثاني خاوتنا اللي تخرج متناسقه مع la table basse. هذا كامل ب 12 مليون و800 فقط خاوتنا. للحجز ولا للاستفسار خاوتنا الارقام راهم اسفل الشاشة، معناتها تقدروا تعيطوا وتستفسروا ولا même تديروا la commande تاعكم وحنايا نزيدو نفهموكم الباقي خاوتنا. اما ال pack ال deuxième خاوتنا اللي فيه salon coquillage 7 places كيما راكم تشوفوا فيه، مع une table basse خاوتنا اللي راكم تشوفوا فيها، ونزيدوا لك une table gigante ومعاها ثاني argenterie de coin. argenterie de coin هذا اللي حاجة ما شاء الله خاوتنا اللي راهو كامل بال hêtre، حاجة بزاف شابه خاوتنا. هذا يسقام لك 16 مليون و800، وعندك ثاني حرية اختيار اللون. نعاودو نذكروكم بالسعر 16 مليون و800 خاوتنا مع النقل والتركيب ل 58 ولاية. اما le pack promotion ثالث خاوتنا والاخير فيه le salon coquillage 7 places كيما راكم تشوفوا فيه، une table basse وثاني une table gigante مع argenterie de coin و un bahut خاوتنا. على بالي le bahut ما كاشو هنا، دوك نهبطوا لتحت نضربوا عليه لمحه ونعاودوا نولوا لهنايا ونقولوا لكم le prix شحال. كيما راكم تشوفوا خاوتنا هذا هو le bahut اللي راح تدوه مع le salon coquillage في le pack ال troisième، حاجة ما شاء الله خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه trois portes ouvrantes خاوتنا كيما راكم تشوفوا، هذه وهذه وهذه، والداخل يرفد خاوتنا حاجة ما شاء الله. وعندكم un tiroir لهنا خاوتنا برايه تركيه، حاجة ما شاء الله ثاني خاوتنا كيما راكم تشوفوا. وزيد على هذا الشيء خاوتنا هذا راهو مخدوم كامل بال hêtre، معناتها الجودة والصحة خاوتنا، هذا ما تخافش كاع. نعاودو نولوا le salon ونقولوا لكم le prix تاعو هذا شحال. كما قلت لكم خاوتنا le pack promotion troisième اللي فيه le salon coquillage 7 places كيما راكم تشوفوا، une table basse، une table gigante، argenterie de coin وال bahut اللي شفناه دوك برك ب 21 مليون و800 مع النقل والتركيب مجاني ل 58 ولاية خاوتنا. نعماه le pack الاول خاوتنا اللي فيه le salon coquillage 7 places كيما راكم تشوفوا، هاد la table basse وهاد la table gigante ب 12 مليون و800. ال pack الثاني خاوتنا اللي فيه le salon coquillage، هاد la table basse وهاد la table gigante و argenterie de coin 16 مليون و800. ال pack ال troisième خاوتنا اللي فيه le salon coquillage، هاد la table basse وهاد la table gigante، argenterie de coin و bahut خاوتنا، هذا كامل 21 مليون و800. وزيد نوريكم خاوتنا الالوان اللي راهم متوفر فيه coquillage كيما راكم تشوفوا خاوتنا، هذو هما الالوان اللي راهو متوفر فيهم ال coquillage خاوتنا، معناتها تخير اي لون عجبك وحنا نخدموه لك باللون اللي يناسب مذاقك. ما تنساوش خاوتنا تخلونا في les commentaires رايكم في هذا الفيديو ورايكم ثاني في هذا le salon اللي غني عن التعريف خاوتنا اللي راهم كامل تعرفوه، le salon coquillage. ما بقى عليا غير نقول لكم سلام.